استقبلنا هذا اليوم لاعبي كرة القدم اللي صنعوا تاريخ الكرة المغربية، وكان هذا فخر كبير بالنسبة لنا، لأن هذا الاستقبال جاء بعد طلب الأطفال المشاركين في هذا المقام الثقافي اللي كيعيش هذا العام النسخة 25، المنظم بطبيعة الحال من طرف مؤسسة الحسن الثاني المغربي المقيمين بالخارج، واللي استقبلنا فيه هذا العام 740 طفل اللي جاوا من جميع بقاع العالم. هذا الاستقبال ديال هاد اللاعبين كنشكرهم بزاف على تلبية الدعوة وعلى ايضا على التفاعل الايجابي اللي كان مع الاطفال. هذا اللقاء كيعني للاطفال بزاف ديال الامور، لانه بالنسبة لهم بغاو يشوفوا اللاعبين الكبار اللي داروا تاريخ الكره المغربيه، وكنشكرهم بزاف على تلبية الدعوه.